السلام كبيدات، كيف راكم دايرين؟ اليوم جيت يعني باش نشارك معكم واحد الطاجين د الكراكول بالي او الحلزون د البحر. كما تشوفوا هنا، كما دائما يعني الحلزون ديال مولاي بوسلام بالي، يعني جاني cadeau من عند خويا عزيز، الله يرحم لك الوالدين ويرحم لك الوالد في القبر وشكرا بزاف. يعني جميع الفواكه د البحر دائما كيجيب لي منهم، الله يسهل عليك وشكرا بزاف. اليوم غنوجد به طاجين. كما تلاحظوا غنغسلهم، غنحيد منهم داك الحجر وداك التراب اللي كيكون بشيتة الصابون، غنحكهم مزيان ونغسلهم، حيت دابا هاد الحوت هذا يعني هاد الكراكول د البحر ديال القاع البحر ما كيكونش فيه الرملة بزاف، خاطر اللي كتلقطها على برا. À part ما نسانيش من الكامبون، من بعد نديرو في ال plancha. كما تشوفوا دابا نغسلو وندوز معكم. كما تشوفوا الكبيدات هنايا راني غسلته مزيان، ولكن هنا هذا خصني نصيفو. كما تلاحظوا خويا عزيز ما ناسينيش، تبارك الله وصل عندي، يعني كي ياخذهم يعني من اللي كيغطسوا في البحر لداخل، يعني اللي كيدخلوا للفوندو، هادو من الفوندو. شوفوا قداش، لاحظوا، يعني راه تبارك الله وصل عندي حبه وحده فيها مهاز قلبي وما ناسينيش دائما. هذا ديال مولاي بوسلهام بالي، والحوت ديال مولاي بوسلهام عزيز عليا انا بزاف، لا بالنسبة للعقريشه لا البحر لا الكامبون، هاد الكراكول ديال البحر بالي. هنا مازال حيين كما تشوفوا، انا راني غسلتهم بالي، الكراكول مرة كاملين خارجين هكا بالي، غسلتهم. بغيتو دير لهم يعني داك الجيكس ولا شي حاجة، المهم ما يبقاش هنا التراب وما يبقاش الحجار وداك الشيء بالي. كبيدات هنا انا غادي ندير بهم. المرة اللي فات كنت كليتهم معكم هكاك اللي كنت صورت انا، كل مرة كندير لهم طريقه. دابا غنحطهم يتسلقوا. هنا خديت واحد الكوكوت بالي، مثلا هنا هاد الكراكول البحر غندير الكبار هما الاولانيين. نتمنى يكون الفيديو واضح. هكايا بهاد الطريقه، ما كانش ديروهم في برمه البنات، المهم كيما بغيتو نتوما. هنا من بعد في البرمة حتى هادي ما تفاتنيش هاد الكوكوت هادي، ثم خصهم يغبى عليهم، يغباو باش يتسدوا. بالنسبة هنا غادي ندير الماء بالي الكراكول البحر. هنا ما غنديرش الملح حيت déjà هما جايين من البحر مالح، راه ماشي ديال التربية هادو ولا شي حاجة. انا عزيز عليا الحوت البحر، يعني لا في ميركادونا ولا شي حاجة كيقتلوك يعني بالحوت ديال التربية بالي. انا كيعجبني الحوت البحر، وصراحة الله كيعجبني مولاي بوسلام والحوت ديالو. ما كيعجبنيش غير التنظيم اللي ما فيهش، باقي ما منقيينوش، باقي بزاف ديال الحوايج. ولكن كنتمنى يعني اللي شاد هاد البلاد هادي، اللي شاد هاد ال pueblo هذا، كنتمنى يعني ينقيه شوية ويرد بالو شوية، حيت راه يعني سياحي وراخين عليه. انا صراحة الله انا ماشي مولاي بوسلام، ولكن النهار اللي جيت مولاي بوسلام عشقته بزاف، خلاني البحر والحوت هو اللي خلاني عشقته. هنا ما غنديرش الملح، كندير شوية البزار حيت انا ما عنديش الحبوب، عندي مدقوق بالي والماء. بالنسبة لوراق سيدنا موسى اللي عنده يضيفهم، اللي ما ولا وراق الغار اللي عنده يضيفهم، اللي ما عندوش ماشي مشكل. انا بالنسبة لو كنت غنشدو ناكلو هكا كما دائما كندير طريفه الحامض وراق سيدنا موسى بالي البنات، وواحد الحبيبة ديال الزعتر واخا. ولكن دابا انا هذا غنطيب به طاجين، فاش غنسالي نسلقو ونجبدو قدامكم وغتشوفوا الطريقة. الطاجين يعني عاد ديروا له العطريه وداكشي، والملح من الاحسن ما تلعبوش معاها حتى من تقرب الطاجين يطيب وداكشي وذوقوه ماشي مشكل. كما كتشوفوا الكبيدات كما قلت لكم الحلزون راني سلقتو بالي وغسلتو، بقى غير الخاوي ديالو هو هذا. انا هادو كنحتاجهم دائما، كنديرهم ديكور في زاند الورد ولا في شي بلايصه بغيت تحطيها. ولا وبالنسبة للحلزون البحر هما هادو، راني قطعتها وغسلتها بهذه الطريقة وفتيه البنات كطيب في البلاصة بالي. لا كاين في جنب البحر فايته جايبها انا كيتعطل شوية الطياب شوية قاصح، ولكن هادو اللي كيكونوا في القاع البحر كتكون واخا كتكون كبيرة كتكون زوينة. هنايا انا راه ديما انا راه غسلتو، كنت غنوري معكم الطريقة الساعة نتوما تعرفوا كيكون بنادم مشغول ما كيعطيش الوقت يدير كلش. هنايا اول حاجة كتحيدي الخيخ ديالو اللي كيكون الوسخ ديالو د الماكلة ديالو، كتكون هنا كنحيدها كاملة كنبلحها بيدي. وهناك بحال المصران ديالو كتخويه، هنا راه كتكون مسدودة هاي بالي هي خويتها. انا كنقطعها بالمقص وانتم قطعوها باش ما بغيتو، يعني اختيار كيبقى ديالكم. انا خديت واحد الطاجين بالي كبيدات، خديت مطيشه ونص، ما كنبغيش نغرقو بمطيش حيت عزيز عليا. هي هادي كاين واحد شوية الزيت aquí estamos، كاين الكمون الحمراء بالي كبيدات. كاين هنا عندنا الثومه اللي déjà دقينا والقزبر والمعدنوس فتي هنايا. الملح ما غادياش نديرها، لكن الملح نخليها هي à part، هي الاخرى، حيت هو اصلا هذا البحر ماشي داك المربي ديال الكامبو ولا ميركادونا ولا. هنا la sauce ديال المطيشه عندنا طابت كما تشوفوا، حلزون البحر اللي déjà غسلنا وقطعنا. تبارك الله صعيبين كيكونوا الحبات كبار كيعطيوك بزاف. voilà غنحركو هكا. انا هنا غنزيد واحد القبيصه د الملح. كما قلت لكم انا ما كنديرش الملح في الاول حتى كنشوفو من كيطلق، ولكن غندير واحد القبيصه ومن بعد غنحطو يطيب يكمل الطياب ديالو، وغنزينو بواحد طريف الحامض مصير. باغي الكبيدات كما تشوفوا الكبيدات، طاجين الكراكول او الحلزون ديال البحر هو هذا عندنا وجد، زينا بالحامض. voilà البنات، شوية الزيتون كيبقى اختياري لكم، وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وشكرا.